اهلا بيكم. في شوية حاجات كده لازم الزوج والزوجة لازم ياخدوا بالهم منها قبل وقوع الطلاق لا قدر الله في حالة حدوث خلافات. اول حاجة الزوج لازم يعرف ان الطلاق الغيابي مش دايما حل. الطلاق الغيابي بيؤدي ان الزوجة بتاخد كامل حقوقها، الزوجة بتاخد مؤخر، بتاخد نفقة متعة، وبتاخد نفقة عدة، وبتاخد القايمة، وبتاخد كل الحقوق بتاعتها. الحاجة التانية انه الطلاق الغيابي معناه ان الزوجة طوال فترة العدة بتبقى كأنها على ذمتك، هي لسه في عصمتك، وانه بيجوز ليك انك تطلقها وترجعها اثناء فترة العدة في الطلاق الغيابي دون مهر جديد ودون عقد جديد، حتى دون موافقة الزوجة ذاتها. فعلشان كده الزوج بيستغرب احيانا ويجي يقول لي الله دي زوجة عملت تمكين. عملت تمكين ازاي؟ عملت تمكين مشترك بموجب انها طوال فترة العدة حتى لو ما عندهاش اولاد بتعتبر ان هي على ذمة الزوج كأنها مراته بالظبط. الحاجة الثالثة انه الزوجين في حالة اتفاقهم على حدوث الطلاق بصورة ودية لازم يتعمل عقد اتفاق مكتوب، ما يبقاش فيه كلام شفوي كده بين العيلتين وبعض، لانه الكلام الشفوي غير ملزم لاي من الطرفين، وبناء عليه لازم يبقى فيه عقد اتفاق مكتوب موضحة فيه ايه الحقوق اللي هتاخدها الزوجة، لو في اولاد ايه نفقة الاولاد، ايه طريقة التعامل، ايه طريقة الرؤية، ايه طريقة تنظيم العلاقات بين الزوجين بعد الطلاق. والاتفاق ده مش بيتعمل كده ويبقى اتفاق عرفي، لكن بنروح بيه مكتب تسوية المنازعات في محكمة الأسرة وبيتعمل هناك، بيتسجل وبيزيل بالصيغة التنفيذية، وبناء عليه بيبقى كأنه حكم محكمة بالظبط. ما بيقدرش الزوج يتهرب من النفقات، وما بتقدرش الزوجة تتهرب من الرؤية، ومن هنا بنضمن علاقة صحية بعد الطلاق خاصة في حالة وجود أطفال. كمان من الحاجات المهمة بالنسبة للزوجة مسألة الطلاق للضرر. كتير قوي من الزوجات بيطلبوا طلاق للضرر. ما تطلبيش طلاق للضرر إلا لو كنتي قادرة ان انتي تثبتي الطلاق للضرر وتثبتي الضرر ده، لانه الطلاق للضرر بيقعد تقريبا 2 سنين في المحاكم في درجتين تقاضي غير الخلع درجة واحدة. واذا الزوجة ما قدرتش ان هي تثبت الطلاق للضرر الدعوة بيتم رفضها، وبناء عليه بيديها من عمرك 2 سنين. فما تطلبيش طلاق للضرر الا لو كنتي قادرة فعلا ان انتي تثبتي الضرر. واخر حاجة معانا التمكين بالمشاركة. اي زوجة زعلانة من جوزها بتروح نكاية فيه تعمل تمكين بالمشاركة على اساس ان هي تقول له انا حاطه لك مسمار جحا في الشقه، وبعد كده تسيب الشقه بعد ما تاخد التمكين وبعد ما بتوع تنفيذ الاحكام ينزلوا وتمشي. خلي بالك ما تعمليش كده، لان انت في التمكين في المشاركه بتمضي على محضر باستلام منقولات الزوجيه، وبناء عليه الزوج ممكن ياخد اي حاجه من المنقولات ديت ويعمل لك محضر تبديد ويحبسك. علشان التمكين بالمشاركة او التمكين حتى المنفرد انت بتبقي مسؤولة عن المنقولات الموجودة في البيت، وفي حالة اتلافها ممكن يتعمل لك محضر تبديد وتتحبسي. خلوا بالكم من الحاجات دي كلها، وياريت يبقى كل حاجة بالاتفاق بالهداوة مش بالقساوة. فولو لايك واستنوني في معلومة قانونية جديدة.